مشاهدينا الكرام في برنامج استراحة الجمعة. اليوم ويانا ضيف مهم جدا ترك بصمة كلش حلوة عند كل بيت عراقي، خصوصا الأطفال، وين ما يروح يحبوه، متمسكين به. عنده خفية كلش حلوة، محبوب، كشكولي دائما، هو مثل الطماطم، بكل حلقة تلقاه شكل. حمرة يا طماطم. حمرة. من جابوش حمرة يا طماطم، شو اكلت الولد؟ خبزه وطماطم. شو اكلت الولد؟ خبزه وطماطم. الله، اليوم فقرتنا فد شيء طبعا، ويانا المبدع الكبير، الفنان الراقي الخلوق، عدي عبد الستار. يا هلا وسهلا. شلونك؟ يا هلا بكم، شلونكم؟ شو اخبارك؟ برنامجكم هذا استراحة الظهيرة؟ لا، استراحة الجمعه. استراحة الجمعة؟ اي. يعني كل جمعة؟ كل كل جمعه. جمعة. حلو. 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 سؤال. تستاهلون كل عدي. تصفيق. انا محيرني ومحير هسه اكيد كل البنات اكثر شيء والولد همين. شعرك شلون طولته؟ هسه انا شعري؟ عندي زيت، انت شنو؟ شعري سويته بالهند. بالهند. اي، من رحت الهند ورحت عدة مرات، زرعوا لي باروك، يعني باروك وزرع. ها، يعني سويت اي، يعني اثنين تجارب. اثنين في واحد. اي. okay، يعني نجحت العملية لهناك؟ الحمد لله، الحمد لله. ما قاعد تعاني بصعوبة؟ لا، كل يطول طبيعي؟ ممثلين الهنود كلهم من هاي يستعملون هاي الشغله. يطول طبيعي إيه. يعني إيه، شامبو يطول. خاص لو هيجي؟ لا، يطول طبيعي وحلاق، يعني بس حلاق يعني يعرف شلون. مشروع دعاية من شعر هو طبعا. عدي، سؤال. اي سنة. من رحت للبرازيل عرفت تحكي برازيلي؟ لا والله، حكيت شوية يعني. يعني يعني كم كلمة؟ hello، yes، no، hello سمير، hello زكي. thank you and yes، الدنيا اعرف. زين عدي، احكي لنا برازيلي، برازيلي نريد. برازيل صعبة لأن إذا عندك السوبر جو إيدك هم يخالف. برتغالي، حكيهم برتغالي. ها، ولا كلمة ولا حرف؟ ابد، كله صعبه. زين، من تريد تتعامل وياهم شلون؟ بالاشاره. زين، ماكو كان دليل وياكم؟ دليل اكو. مترجم؟ دليل اكو، بس مو ويا 24 ساعه. عدي، مثلا تريد لفه همبرجر، شلون بالاشارة تقول له لفه همبرجر؟ اقول له مقربر. لا، قنبه. بالعكس، اقول من هاي ياكل له جهال يشل ذني ويباوع علي مستغرب. finger، okay، ماشي. ما يعرف ابد، ماكو عربي هنا. طيب عدي، انت ليش اختفيت اخر فترة عن الساحة الفنية؟ لا، مو اختفيت، البلد يمر بتقشف، واني ما يعني دن جابه اكبر عدو عندنا داعش، وبس مسارح اني ما شوية ما فت عن المسارح، عندي مسرح في الزوراء. يعني انت وشو؟ انت عندك مهنتك الخاصة وبالاصح انه انت منتج مسرحية خاصة لك انت. ايه، بالضبط. اي، بس عدي، يعني الناس تحبك، لازم يشوفك على مسرح. والله المسرح ما شو، المسرح مو حلو، ما ما تحب الالتزام؟ التزام هو المسرح، وذا مو المسرح القديم سابقا، القديم اللي فعلا المتفرج يضحك من كل قلب. مو عدي، احنا اللي بدنا نجي الواقع الحال، احنا مو اللي عندنا نشتغل مسرح ونحكيها، بس انت دا تمر بتطور، واكو تكنولوجيا واكو انترنت واكو شباب. يعني احنا اذا نريد نحكي قبل المسارح، فعلا احنا من نشوف مسرح القبل يختلف عن هسه. بس انت في تطور، انت العالم انفتح، السفر، الانترنت، اكو هواية تفاصيل انفتحت، انت لازم تواكب كل الاجيال. ان شاء الله، ان شاء الله. لهالسبب انه المسرح من واحد يقول قبل وين؟ إي صح، قبل وين؟ قبل وين ما كان بس قناتين، هسه عده قنوات. لا، إن شاء فلازم احنا نواكب كل الاجيال الموجودة بيها. ان شاء الله ترجع وترجع الاعمال الحلوة ان شاء الله. ان شاء الله. وانت اجمل ما بيك ابتسامتك وضحكتك. مشكورك، هذا من ذوقك الحلو. هم عدي. زعلت فت يوم من احد؟ العفو. أي نعم. زعل؟ هم فت يوم زعلت من احد؟ ابد ابد، ولا زعلان. لا، قالوا ولا لي زعل. قالوا لي على شغله. شنو؟ قالوا مرة زعلت وتعاركت location، ما اعرف يا location. اني مستحيل. لا عدي، ولو لا. انا عندي السر بيني وبينك، هو من سافر، مرة سافرنا الاربيل ببرنامج، جتي مونيكات مظلل اخذته، وين ما ندري. وين؟ والله اروح هيك بالبادية اكل لحم مال تصيدون الخروف. وهاي الشغلات؟ اي، يعني مو ماكل، ياكل بس حشيش، فاللحم يصير طعمه طيب. مو لحم الخروف اللي ياكل تراب وياكل زبالة حشاك وياكل مدري شنو، بس هذا حشيش داخل على أفضل. طمع هذا. عداو. نعم.